اسمعوا لكم قصيدة لسوريا. يا بشار يا بشار اللي ما تربيت، يا بشار انت وابوك الكلب. يا بشار يا بشار يا الفار يا الثور، يا بشار يا بشار يا الكلب، ذبح شعبك ذبح شعبك وقلد سوريا. سوريا تموت، سوريا تموت منك يا أخي. الله يجعلك بالنار. يا سوريا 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 يا سوريا. سوريا تموت، سوريا تموت، سوريا سوريا تموت. فيا كلب يا بشار يا الكلب يا شيعي اللي ما تربيت، يا شيعي مشهورة بالشأن السوري. شو أخبار سوريا اليوم؟ الكلب. اسمع يا بشار، رسالة لك، انت تذبح شعبك يا كلب، بس ممكن نذبحك زي ما ذبحنا القذافي. بنذبحك ولا تخاف، تحسب سوريا بتموت، في شعبك راحوا، شعبك راحوا منك، شعبك جيشك راحوا منك، شعبك راحوا منك، وانت جالس تضحك انت وجهك الشيعي ابو لحية ذاك. يا ابو لحية انت ما تربيت، انت ما تربيت. سوريا تموت، سوريا تموت، خلاص خلاص، لا سوريا تموت، سوريا.